السلام عليكم، كي البنات؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. وهذا الفيديو يلقاكم يعني بخير وبصحه جيدة ان شاء الله يا ربي. المهم البنات، غادي نشارك معكم هذا الفيديو. المهم واخده لكم لقطات من كل بلاصه، يعني كل نهار واخده لكم، هذا ما مجموعش يعني في نهار واحد وماشي فيديو واحد. المهم خديت لكم شوية من هكا وشوية من هكا وشوية من هكا، لان ما كانش عندي الوقت الصراحة باش نصور. هذه كانت مناسبة عندي في الدار، اول عراضه عندي في الدار، اول مرة كيتجمعوا عندي العائلة لا ديالي ولا ديال راجلي، يعني كاملين كما تنقولوا. داز نهار زوين، تغدينا مجموعين. المهم الله يدومها نعمه والله ينزل الرحمة وان شاء الله تبقى العائلة ديما مجموعة ان شاء الله يا ربي، ودائما ايد في ايد ان شاء الله بحول الله. مهم كما قلت لكم هذه اول عراضه هذه، وانا راني ما كنتش في هاد اللقطات هادو، راه صورتهم ليا غير مرت خويا وصيفطتهم ليا مسكينه. راكم عارفين من كتكون عندك المناسبة في الدار جري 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 جري، ما جيت حتى الوقيته ديال الغدا عاد باش جيت. المهم راه كاين شي لقطات مصورين، كاين شي حاجة ما مصوراش، راه ما مصوراش الحلوى، ما مصورش اللحم، ما مصورش بزاف ديال الحوايج. هادو غير لقطات اللي تشدوا. هذاك ال flan اللي كيتحط مع ال dessert هذاك مصوبه ليا مرت خويا، الحلوة حتى هي صوبتها ليا هي، الله يعطيها الصحة. المهم البنات اللي متبعين اكثريتهم راه عارفين هي حتى هي عندها قناة وحتى هي كتاخذ les commandes وداك الشيء، كتخدم الحلوى تبارك الله عليها ما شاء الله عليها الصراحة. المهم درنا هنايا هذه الدجاج الطوسي، لان والله ما لقيت، والصراحة هي كون وصيت غير مرت خويا ولا مرت لوسي ولا شي حد صور ليا عن الطيابات. الدجاج الطوسي هذايا يعني بالتغميره وداك الشيء. هو هاد الطوسي هذا كيجي زوين صراحة، راه كيجي في ماكلتهم بحال البلدي، خاص غير اللي يتقنو. درنا معاه السفه ودرنا شوية الكتوفه، يعني خديت الكتوفه وخا ندمت الصراحة البنات، كان هي كون خديت نصوص الكتوفه كبار، يعني راه 6 كيلو 6 كيلو ونص في الواحد شوية، يعني واخا طابو بحال كنقولوا حنا بقاو قاصحين. المهم التجربة ماشي مشكل، مرة اخرى ما نعاودوهاش. اهم حاجة من هادشي كامل هي ديك اللمة ديال الحباب، هذيك هي اللي كتكون اهم حاجة. اما هادشي الماكلة البنات ما كما كنقولوا ماشي هي المهمة. بنادم مرة تيحط لك ما عرفت شنو تيحط لك، ولكن ما كانش القلب مسلم راه ما كاين حتى شي حاجة. الحمد لله انا فرحت بالناس اللي جاو عندي وفرحت بالحباب وصراحة ما قدني فرحه لمه الحباب البنات، راه ما كاينش بحالها والله ما كاين بحالها. يعني واخا يعني انسانه عزيزه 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 بزاف وبقات بلاصتها كبيرة بزاف وما كاينش اللي عمرها، ولكن الحمد لله على كل حال. هي عدوستي الله يرحمها، يعني المهمة الله يرحمها ويوسع عليها، يعني بكيت هذاك النهار، ويعني ضروري هكا كيكون شي جمع ولا هذا كنتفكروها صراحة، بلاصتها تبقى عامرة كبيرة يعني وما كاينش اللي كيعمرها، نكذبوش على الله، ولكن الحمد لله الحمد لله على كل حال. انا كما قلت لكم البنات الماكلة راه ماشي هي المهمة، هذيك الجمعة وهذيك اللمة هي الاساس. المهم انا راني شاده معاهم زعما سير نعاون فيهم. المهم لقطات له هذه راه كنت انا يعني حيت حطينا الغدا للناس وهذا. سميتو هنا كاين البنات السربايات اللي كيسربيو. لقطات الاولى راني ما كنتش يعني غير صورتهم كما قلت لكم مرت خويا. نتمنى هاد اللقطات يعجبوكم و يعني يكونوا في حسن الظن، واخا راه ما شديش داكشي كيف ما خصو يتشد يعني من الاول حتى الاخر. كما قلت لكم هذا الفيديو هذا جمعت لكم شوية شوية من كل حاجة. دايرة مرت خويا هنايا اللي سير الضارب مع هذا. ايوا خويتي هنايا قبل من النهار ديال العراضه شوفوا شنو طرا ليا البنات، والله ردوا بالكم هادشي ديال البارطمات الصراحة ضروري تيخرج لك شي fuite في شي قنت. شوفوا هذا راه هذه كنقولوا حنايا القرقاره او لا ما عرفتش كيسميوها، كل واحد كيفاش كيسميها، ديال الباركو. جارتي الفوق مني يعني يلاه حتى هي جات مسكينه بسيمانه، كسيره تصبن ومدوره الماكينة ديال الصابون ومدوره الماكينة ديال الماعن. نشوف كيفاش فاض عليا البنات. البنات راه طلع ليا فونطانه تقريبا شي نص متر هكاك باش طلع ليا الفونطانه، والله الا كارثة وحق الله العظيم. ضروري كل مرة خارج لك fuite في قنت. عاد باش عيطت على المقاول نيت اللي بيع ليا وداكشي، عاد الغد ليه صيفط ليا ال plombier اللي كنخدم النهار الاول وداكشي، عاد سرحو هو وراجلي. النهار اللي غادي تكون عندي هاد الضيافة هادي عاوتاني درناها حنايا الثلاث الحد، جبت السيدة باش غتصاوب الدجاج وداكشي، راك عرفتوا الدجاج كيبغي يتصاوب قبل. سميتو عاوتاني تخنق، عاد باش سرحو عاوتاني راجلي. ولا الا لا محمد رسول الله. كما قلت لكم هذا الفيديو هذا راه كوكتيل هذا راه نهار اخر عاوتاني. اختي حتى هي الله يكمل عليها بالخير، حتى هي شرات دويرتها وداكشي، الله يسهل على كل واحد. ايوا مهم درناها حفيله صغيرة وصافي. المهم غير فرحت بها وهذا. مشيت انا وراجلي جبنا حليوه وهذا. ايوا كنخليو الخاطر مقاد هنا وهنا، هذا ما كان. المهم انا ميلفي، العشق لا ينتهي مع ميلفي ديالنا ديال المغرب. لقيت غير جوجات، هزيت غير جوجات، جبت هاد الحليوه هادي درت فيها مبروك بلاطو الاخر المناضه. المهم بنادم ما تيخلق الاجواء، وملي تيكون الانسان مجموع مع الحباب كيحاول يخلق الاجواء. البنات انا غنطلق لكم هنايا الصوت هذا، هنايا درتو عند دار عكوستي هنايا مع خوت راجلي و خواتاتو وداكشي مجموعين. استغلينا الفرصة ودرنا العيد الميلاد لطه مفاجاه، واستغليت انا خشيت راسي انا مع طه ودرت انا العيد الميلاد. المهم نخليكم مع الصوت الحقيقي ديال الفيديو. ماما حللية، ماما حللية، ماما ماشي النتيجة ديال الألعاب. اري اري هنا اري. لا لا ماشي تما، ماشي تما، ماشي تما. لا ما غتعرفيش فين ديرها زكاي. ماما هادي ميلادي، هادي 100. ماما سي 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 سي. وهادي 100. ماما هادي 100. هزيك ولا ما عاد واحد؟ شوف 8 نشوف هذا سميت اسمع. شعلي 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 يحيى. Joyeux anniversaire. وبعد surprise ولا لا؟ واخا joyeux anniversaire وئام، joyeux anniversaire وئام، joyeux anniversaire. يلا joyeux anniversaire نادية، joyeux anniversaire نادية، joyeux anniversaire نادية، joyeux anniversaire نادية، joyeux anniversaire. طلينا على الشرف 34 عام، سيري جا 40 جاية في الطريق. يلا يلا العيالات يلا يلا. Joyeux anniversaire Taha, joyeux anniversaire Taha, joyeux anniversaire Taha, joyeux anniversaire. Oui. يا واخ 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 واخ. حنا حاطين الكيسان خاوي بلا مناضه بلا والو. واحد جوج ثلاثة. شوية منها شوية منها. قاسو دري قداش ناري. اش ديالك؟ يلا يلا ماما حيدي قطع تزقي قطع غير بحال كيما قطعتها غير من الجنب. لا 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 كحلتيها. يا صوروا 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 يا زياد صوروا. برافو.